إلا المولى الجليل المبين المغفرة وأنت الغفار برحمتك يا أرحم الراحمين إلهي بحرمتك كن فيكون بارك الله أحسن الخالقين. پروردگار کریم اس مجلس اس منعقد کر یم یتھ حاضرین چھ یمن سارنی ہند طرف واتراو مرحوم مغفور غلام رسول مشکور صاحب سرحس ثوابا سورة الفاتحة والإخلاص اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا. اللهم رحمنا فاهيا بالإسلام ومن توفيته منا توفه رديما. آمين. الله المدين لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحدا أحدا صمدا فردا وترا حيا قيوما لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر. یا اللہ تبارک تعالیٰ اگر ایسے مجلس میں قسمی بے ادبی گمتا سے اللہ اس کر معاف. آمین. ایسے اس ناتیہ مجلس کا غلطی ماس گمز اس کر معاف. یہ خان اس کر حفاظت اللہ انسان بچن کر حفاظت اللہ. یہ خان تھا ہمیشہ آباد یمن تھا پانوی محبت اہدن بد افعالین یا بد عملین سائی متراتی ہندس روح پاکس پر تہد روح تھا امن سارنی پر رز واخر دعوانا